السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم ان شاء الله تعالى غادي نتعرفوا على لو كور ديال لو ترانسفورماتور مونوفازي. هاد لو كور ديال لو ترانسفورماتور مونوفازي واحد لو كور لي سامبل فيه دي ريغل خصك تعرفهم، وراه الا عرفتيهم وحفظتيهم دونك il suffit ديال تخرج ليكزيرسيس كيف ما بيكون، سواء ليكزيرسيس يكون في ليكزامان ولا يكون في الناسيونال ولا يكون جو سي با. دونك هاد لو ترانسفورماتور هذا هو لو شيما غيال ديالتو. هاد لو شيما غيال ديالتو تكون هو من هكا، تيكون واحد، انا غادي نشرح لكم كيف تيكون واحد لو سيركوي مانيتيك. هاد لو سيركوي مانيتيك بحال هكا تيكون هو هذا. كيفاش السيركوي مانيتيك؟ تنقبضوا مثلا حديده، انت ممكن تقاد ان ترانسفورماتور كيفاش تقبض حديده وتكون ديك الحديده مسطحه على شكل ريكتونغل هكا مسطحه وتكون رقيقه، تكون بحال الطوله، ديك الطوله اللي تيديروا مولين الحديد وداكشي طوله، تكون طوله بحال هكا صغيره وتيجمعوا طوله مع طوله مع طوله مع طوله تتجمع، تتولي طوله فوق طوله فوق طوله وتيلاصقوهم باش ما يكونش واحد الكور سيركوي بيناتهم، تيتجمعوا تيولي واحد المجموعه ديال لي طولات، وتنقبضوا دوك الطولات وتتكون على هاد لا فورم هادي، وتنجيو تنقبضوا واحد السلك وتنبقاو تنلويو هنايا وتنلويو عاوتاني تنلويو تيتسمى بوبين. هاد السلك اللي لويتي تيتسمى اون بوبين. فوالا هادشي اللي كاين هنايا، هذا هو الشيما ديالتو سامبل. انه تيكون واحد لو سيركوي مانيتيك وتكون واحد لا بوبين. هاد لا بوبين فيها ان ان. شنو هو ان ان؟ هو لو نومبر ديال داك الدورات. دابا لا بوبين اللي قبضتيها وبقيتي تدور مثلا درتي 30 دوره، ديك 30 دوره هي ان ان. هنا درتي مثلا 20 دوره، ديك دوك لي بوبين اللي هنا وهنا تيكونوا مختلفين في الدورات. واحد الهدف غادي نشوفوه، وتندخلوا واحد لاتونسيون في 1 وواحد لاتونسيون في 2. هذا هو لو شيما غيال. لو شيما كاين لو سامبول، لو سامبول ديالو تيكون ترمز ليه بحال هكا. ديك لاتونسيون اللي قلنا في 1 هي هادي، واحد لو كورون اي 1 تكون واحد الان ان، داك لو نومبر ديال دوك الدورات اللي درنا ديال لابوبين، كذلك لو نومبر ديال الدورات اللي درنا ديال لابوبين جوج، لا طونسيون في 2 اللي قلنا، واحد لو كورون اي ان في 2، وتيكون واحد الام. داك الام هو لو غابور. دونك حنا غادي نعرفو شنو هي في 1 بعدا. في 1 الا لاحظتي هنا قلنا له البريمير و السكوندير، قلنا البريمير و السكوندير. دونك في 1 تتكون هي لا طونسيون دو بريمير، la tension de primaire. V2 c'est la tension de secondaire. Et M تسمى له rapport le transformateur. فوالا دابا هاد لو ترانسفورماتور شنو هو الهدف ديالو؟ علاش حنايا كاع درنا داك لو سيركوي مانيتيك ودورنا عليه دوك لي بوبين وداكشي؟ انه تيغيرنا لا طونسيون، تيدير الموديفيكاسيون على لا طونسيون. يعني لو ترانسفورماتور خصك تعرف كاين ترانسفورماتور دو كورون كاين، ولكن لو ترانسفورماتور اللي تيخدموا به بزاف واللي عندنا حنا هو الترانسفورماتور ديال طونسيون. تنديروا دي موديفيكاسيون تغييرات على لا طونسيون. كيفاش؟ مثلا تكون عندنا واحد لا طونسيون هنايا تندخلوها وتخرج واحد لا طونسيون في شكل كيفاش. نجيو نشوفوا مثلا واحد المثال، انه تيكون واحد لو سينال سينيزويدال بحال هكا 220 فولت موان 220 فولت. هذا هو الريزو ديال الدار. هذا الريزو اللي تيكون عندنا في الدار، البريز، داك البريز اللي تيكون عندنا في الدار الا خشيتي البريز تلقى 220 فولت سينال سينيزويدال. مثلا حنا قبلنا هنايا هذا الريزو حنا نديروه هنايا، انجيكتيناه في هاد لي بورن في 1. جينا سيدي وحنا نقبضوا واحد لو فولت متر، واحد لو فولت متر هنايا 1 فولت متر، وحنا نميزورو لا طونسيون او بورن ديال هاد في 1، ميزورينا لا طونسيون في 2 لقينا تتساوي واحد لا فالور، مثلا لقينا تتساوي 16 فولت. دونك منين دخلنا خرجنا سينال سينيزويدال في لا سورتي ولا في السكوندير، كذلك واحد لو سينال سينيزويدال ما تغيرش وما تيموديفيلكش سينيزويدال ولا شي حاجه يردو شي حاجه موان 16 فولت. دونك كدخلت 220 خرجها 16 بهنا موديفيها. فوالا دونك كيف قلنا لو ترانسفورماتور هو هذا في الحقيقه في لا رياليتي، هذا هو لو ترانسفورماتور. شتيه قلت لكم قبيله انه
تتكون من سيركوي مغنيتيك وتبقى داك السيركوي مغنيتيك تتجمعهم. كذلك الا شفنا هنايا انت راه كاينين بحال دي بلاك، هما دي بلاك هنايا ومجموعين بلا الكول، مجموعين بالصعقه. وهنايا كاينه واحد لابوبين هي تتبان ليمونيه، واحد لابوبين لوينه على لابارتي لوينه على هاد لابارتي هادي. دونك كيف شفنا انه واحد لابوبين ها هي تيبان انه شتيهم مسلوكه هنايا، شتيهم راهم تيكونوا ملويين. هادي هي لابوبين وواحد لابوبين اخرى، هاد البوبين بريمير وهاد البوبين سكوندير. هذا هو الفيش اللي تيكون تنديرو في الريزو. فاذا شفنا مثلا قلت لكم هنايا هذا هو الريزو، فمثلا نقدر جهه كود تخشي هذا هنايا هذا هو الريزو، تيدوز هذا لو سينيزويدال على هذا الشكل. في البريمير تيكون في البريمير هنايا، وهذا هو السكوندير. هذا السكوندير جيت انا وانا نقبض واحد لو فولت متر، كيف قلت انني هنايا قبضت فولت متر، قبضت واحد لو فولت متر وانا نميزوري لا طونسيون او بورن ديال هذا السكوندير هنايا. ميزوريت لا طونسيون وانا نلقى عطاتني 16 فولت. دونك درت لنا واحد لا ترانسفورماسيون من 220 فولت ل 16 فولت. دونك هذا ترانسفورماتور ابيسور لانه قلنا لو رابور ديالو انفيريور ا 1. Détermination des éléments. Détermination des éléments RS ou XS. فوالا ناخذ لو ترانسفورماتور اللي قلنا حنا على داير على هاد لا فورم هادي، راه فيه بوبين، فيه دي بوبين، ولي بوبين تتكون عندهم واحد لانديكتونس اكس، و تتكون فيهم واحد لا ريزيستونس انترن، لان اي فيل الكتريك تتكون فيه واحد لا ريزيستونس انترن. دونك فالو ترانسفورماتور تكون على هاد الشكل هذا، تتكون واحد البوبين وواحد لا ريزيستونس على هاد الشكل. لا طونسيون في ان اللي دخلات، و تتكون واحد لا ريزيستونس وواحد لا بوبين. دونك هذا هو لو ترانسفورماتور ترانسفو غيال. ترانسفورماتور غيال اللي تيكون على هاد الشيما هادي. كاين عاوتاني تيقولك عطيني لو ترانسفورماتور فيو سكوندير. vue secondaire, transformateur vue secondaire. Le transformateur vue secondaire ou laquelle تسميه le transformateur le modèle de Thévenin, modèle qu'elle تسميه le transformateur vue secondaire ou le modèle de Thévenin, le modèle de Thévenin. بالجمله سمعتي هاد السميات هادو فتتعرف بانه خصك ترد الترانسفورماتور على شكل ديال واحد لا طونسيون، و تدير بوبين مع ريزيستونس، و تدير لا طونسيون لو سكوندير اللي هي يو 2. هي هاد يو 1 خصك تضربها في ام لو رابور، لانه لو رابور ديال الترانسفورماتور تتكون ام في يو 1 وهنا تتكون اكس اس، وهادي هي ار اس، وتكون واحد لا طونسيون او بور ديالهم دلتا يو تتسمى دلتا يو. فوالا دونك بعد ما شفنا هاد الاشياء هادو كاينين تيكونوا دو زيسي، كاين ليسي افيد و ليسي ا كور سيركوي. دونك هاد ليسي افيد و ليسي ا كور سيركوي تنجبدو منهم دي نوسيون. ليسي افيد زعما تنديرو ترانسفورماتور هكا تناليمونتيه و تنخليو افيد ما تلصقوا ليه حتى شي شارج الكتريك، و تنجبدو تنميزوريو لا طونسيون U de 0 et la tension secondaire au P1 0. La puissance avide تسماو تيكونوا في لافيد ليسي افيد. و ساعات تنديرو الكور سيركويت، نكور سيركويتيو. كيفاش نكور سيركويتي؟ تنقبضو هادي و تنجمعوهم بواحد لو فيل الكتريك خيط، و تنميزوريو و تنجبدو U
1 cc ou P1 cc. La puissance en court-circuit ou la tension en court-circuit. Et on la tension primaire. تنجبدو la tension primaire و في لي سيرفي تنجبدو la tension secondaire. او هاد لو كا ديال لو كور سيركوي. تري بيان. بعد ما تعرفنا على هاد الاشياء هادو فهاد لي ديتيرميناسيون ديال لي زيليمون ار اس تيساوي هادي تعطاك تكون تحفظها تساوي بي 1 سي سي على اي 1 سي سي وهنا تكون اي 2 سي سي او كاري. وكذلك زد اس. شنو هي زد اس؟ زد اس هي لامبيدونس. نجمعو لامبيدونس ار اس و اكس اس. انت زد اس راه هي لامبيدونس اكس اس بلس اكس اس. فوالا هادي هي معلومه. ما زد اس تيسولك عليها تكون تساوي ام فوا يو 1 سي سي تخدم بالكورون في لي سيركوي على اي 2 سي سي. عاد من بعد اكس اس تنجبدوها و تنقولوا هي لا راسين ديال زد اس او كاري بلس موان ار اس او كاري. هادو قواعد تكون عارفهم هما تيعاونوك كيفاش تحل ليكزيرسيس. كذلك عندنا لا شوت دو طونسيون. لا شوت de tension. La chute de tension delta U. Alors la chute de tension delta U كيفاش نديرو لها دلتا U2 باش تساوي كذلك تكون عارفة. فدلتا U2 هي لا tension au bord ديال هاد لي دو زيليمون. دونك فهي RS فوا U2 تيكون واحد لو كورون هنايا I2 فوا كوس في لأنه R تنديرو الكوس تنديرو بلس إكس إس فوا إي 2 وهنا بمعنى انديكتونس تنديرو سينوس في. وسي عاوتاني ممكن تجبدها بلا مايل لأنه يقدر دير واحد لا مايل هنا تدير لا طونسيون هاد لا طونسيون وهاد لا طونسيون وهاد لا طونسيون تاخد واحد لو سونس اربيترير بلس ولا دوز الجهة الأخرى. المهم تدير لا مايل تلقى أنه أو 2 هاد لا طونسيون أو سكوندير تساوي E2 0 moins delta U2 وهاد U0 راه هي M فوا U1 moins delta U2 بصفة أخرى. هادي جبدناها بلا مايل. تري بيان. آخر بارتي هو نعرفو لو روندمون. لو روندمون دو ترانسفورماتور. روندمون ديال الترانسفورماتور فهو ان تساوي اش. تنهضروا بالبويسونس. لا بغيت تهضر في الروندمون ديال الترانسفورماتور تهضر بالبويسونس. تقول هي بي 2 سور بي 1. وشنو هي بي 2؟ بي 2 تو سامبلومون راه هي يو 1 فوا اي 1 باردون راه حنا في 2 يو 2 فوا اي 2 فوا الكوسينوس ديال في جوج على. دابا حنا بغينا نهضروا على لا بويسونس 1 هي تنديرو نفس يو 2 فوا يو 2 ما تنديروش يو 1 فوا يو 2 فوا كوسينوس في تنزيدو واحد الحاجه هي بي 10 بلس ار اس اي 2. غير هاد لا بويسونس بي 1 تتسمى البيرت فير وهادي تتسمى البيرت لو بيرت دو كويفر لأنه لا بوبين تتكون من لو كويفر. بيرت دو كويفر. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. انا ما غاديش ما تيهمنيش لو كور هذا غير ريزومي على لو كور مي غادي نشوفوا لي زيكزيرسيس هما تيبينوا الفهم ولا ماشي الفهم ونجبدوا العلاقات منهم.